أسطول من السيارات الفخمة يصل دونباس الانفصالية عن أوكرانيا المنضمة لروسيا. فتاة عشرينية ترجلت من إحدى السيارات، توجهت إلى المنصة وألقت كلمة حماسية أججت فيها عزيمة القتال. أما أشقاؤها الصغار فالكاميرا حاضرة لتوثق توجههم للجبهات حيث يشتمون رائحة البارود، كما أراد لهم ولأختهم الوالد أحد أكثر الرجال إثارة للخوف في روسيا. هذا رمضان قاديروف، رئيس جمهورية الشيشان التابعة لروسيا الاتحادية، صاحب النفوذ القوي في روسيا، حليف بوتين وابنه المدلل، ويد الكرملين الحديدية لفرض الأمن في الجمهورية القوقازية الشمالية منذ أكثر من عقد من الزمن، لدرجة باتت معها كل أراضي الشيشان أشبه بإقطاعية خاصة بقاديروف يحكمها بأمر بوتين وجبروته. أما هذه فهي عائشة رمزانوفنا قاديروف، ابنة الرئيس الشيشاني وأحب أبنائه العشرة إلى قلبه، بينما هؤلاء هم أشقاؤها القصر أحمد وعلي وآدم. خلال زيارة عائشة وإخوتها إلى إقليم دونباس جنوب شرق أوكرانيا، بعد أن أرسلهم الرئيس الوالد لجبهات القتال في المناطق الانفصالية من دون أن ينتظروا سن التجنيد ليدافعوا عن وطنهم بحسب تعبير قاديروف الأب، وبينما كانت مهمة الأولاد الصبيان الظهور في ساحات القتال على أنهم من المقاتلين، كان الهدف من زيارة عائشة تكريس دورها كوزيرة في حكومة الشيشان رغم صغر سنها وأنها في مطلع عشرينيات العمر، إلا أنها وزيرة الثقافة بأمر من الوالد. وبحسب وسائل الإعلام فقد أجرت عائشة حوارا وديا مع مقاتلي لواء القائد فاخا جيريماف، وألقت كلمة على المقاتلين الشيشان لرفع معنوياتهم، وأبدت الاستعداد الكامل لتقديم الدعم والمساعدة وكل ما يحتاجون إليه. جولة عائشة لم تتوقف هنا، بل كأي مسؤول رفيع التقت بزعيم الانفصاليين في دونباس دينيس بوشيلين، الذي قدم لعائشة وأشقائها وساما يعبر عن سلاح رمزي. لكن من هي عائشة؟ ولماذا يفضلها رمضان قاديروف على سائر الأبناء والبنات؟ وقبل أن نقص حكاية عائشة وإخوتها، بإمكانكم مشاهدة كثير من القصص الشيقة بمجرد الاشتراك بقناة ستاب فيديوغراف وتفعيل زر الجرس. قرة عين قاديروف. بتاريخ 31 من ديسمبر من عام 1998 في قرية تسينتروي بمقاطعة كورتشالوفسكي في جمهورية الشيشان، ولدت عائشة لوالدها رمضان قاديروف وأمها مدني موسييفنا قاديروفا. ورغم أن قاديروف الذي تزوج لأول مرة في عام 1996 لديه اليوم عديد الزوجات وكثير من الأولاد والبنات، إلا أن قلبه متعلق بابنته البكر عائشة، التي يعرف عن حياتها أنها درست في المدرسة حتى الصف السادس، ثم انتقلت إلى التعليم المنزلي ودرست القرآن واللغة العربية. وفي عام 2016 دخلت الفتاة كلية الاقتصاد بجامعة ولاية الشيشان، وخلال دراستها وتحديدا في عام 2017 تزوجت عائشة من ابن صديق مقرب لقاديروف كانت قد التقت به قبل أسبوعين فقط من الزفاف. وقبلها وهي في سن 17 عملت عائشة مديرة دار أزياء الفردوس التي أسستها والدتها مدني قاديروفا في عام 2009، واختصت العلامة التجارية في ملابس النساء المسلمات، وكانت تحاول أن تصبح أشهر ماركة ثياب نسائية إسلامية محتشمة من خلال مجموعة محلات ومعارض في غروزني وموسكو ومخاتشكالا ودبي. إلا أن أسعار منتجات دار الفردوس تحت إدارة عائشة كانت مرتفعة، حتى أن كثيرا من التصاميم كانت تسعر بآلاف الدولارات، ما جعل الإقبال على تصميمات دار الفردوس أقل من مثيلاتها. لكن كل هذا لم يقلل اهتمام عائشة بالموضة والتصميم والأزياء، حتى باتت نجمة إنترنت قبل أن تقدم نفسها على أنها سيدة أعمال. إلا أن الأنباء عن فشلها في أعمال تصميم الأزياء وإفلاس دار الأزياء بعد أن تراكمت عليها الديون التي أوعز قاديروف بتسديدها، لكن مع تعليق الإنتاج،
حدا بالوالد المحب رمضان قديروف التدخل ليعين ابنته نائبا لوزير الثقافة. وفي عام 2020 تم إدراج عائشة ووالدتها وشقيقتها خديجة لجانب قديروف الأب في قائمة العقوبات الأمريكية التي تمنعهم من دخول أراضي الولايات المتحدة لتورطهم فيما تسميه واشنطن بالفساد الحقوقي. ومع حلول سبتمبر من عام 2021 قرر رمضان قديروف أن تصبح عائشة أول وزيرة ثقافة في الشيشان، ولأنها في أوائل العشرينيات من العمر حاول والدها تبرير تعيينها بمنصب حكومي رفيع بأنها تملك خبرة كبيرة في إدارة المشاريع، قبل أن يعطي الأسباب التي تبدو أكثر منطقية للتعيين. ببساطة لأن عائشة تحبه كثيرا وتدعم مواقفه دائما، ولا تتردد في الوقوف إلى جانبه في كل مناسبة. كما أن قديروف بدأ بدفع أبنائه لدائرة الضوء تباعا خلال الحرب الروسية الأوكرانية عبر إظهار الولاء لبوتين بنشر تسجيلات مصورة تظهر أبنائه وهم يذهبون للحرب أو حتى في جولات بساحات القتال والجبهات. وأنت ما رأيك برمضان قديروف وعائلته؟